إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أي ثمثنة السمثين عندما ثليم أكلمة فليم مرحبا يسون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قد نلقى السي كذلك كالحصينية ومدن سكراي، يعني أحكام الصيام، مسائل في الصيام، في الكتاب العلامة محمد بن صالح العثيمين 48 سؤالا في الصيام. أدعو مثال بالكتابية الأسئلة إقلان الكتابية أنت كذلك الكتاب سيطنين العنوان ينس مجموع فتاوى ومقالات محمد بن صالح العثيمين. الدرس وصل بحول الله تعالى. العنوان ينس إطالة أئمة المساجد للدعاء أو تقصيره. تيجي تمثالت فشو دي جواب الشيخ رحمه الله تاعنا، يعني التراويح، المصلين تزلان المساجد صلاة التراويح. يقال السؤال: بعض أئمة المساجد في رمضان يطيلون في الدعاء وبعضهم يقصر، فما هو الصحيح؟ لا يشرك الأئمة الجماع المساجد طولن الدعاء، يعني بعد نهاية صلاة التراويح طولن الدعاء، والبعض الآخر يعني طول نرى وإنما سعدين فلاس عدي كانك استزلية. فما هو الصحيح؟ هذا شو بالعمل إقصحان تمثالتين. الجواب: إن الشيخ رحمه الله الصحيح ألا يكون غلوا ولا تقصيرا. ناس تمثلت أبريدك صحان تمثلتين الدعاء بعد التراويح، وريتيلي لا الغلو لا في الزيادة لا في الكثرة، وريتيلي لا في التقصير يعني لا في النقصان، لا أكن يعني وريتفكر الحق الدعاء أكن إغلاق. إن رحمه الله فالإطالة التي تشق على الناس منهي عنها، فإن النبي صلى الله عليه وسلم لما بلغه أن معاذ بن جبل أطال الصلاة في قومه غضب صلى الله عليه وسلم غضبا لم يغضب في موعظة مثله قط. الناد فالدعاء ما بين الإمام ذي كان غشيرين عيان بعد صلاة التراويح، فالإمام ذي عدي أبي طول بزاف الدعاء وبتنويع عزيز مثلا نشتني تري المشقة تفقد وعر في الغاشي في المصلين قلنا فيرس. والنبي صلى الله عليه وسلم لما بلغه أن معاذ بن جبل أطال الصلاة وسكا يوتد الخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن معاذ الصحابي الجليل معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه وأرضاه يطول الصلاة من العشاء القومي نس، فيعد النبي صلى الله عليه وسلم يفقع بزاف لاس على جال يخدمكني اللي يقرأ صوت البقرة صلاة العشاء. قال العثيمين الشيخ العثيمين رحمه الله جميع وسكن النبي صلى الله عليه وسلم يفقع ما وعظ حد أكن يفقع سمي وعظ إجنها إجنصح معاذ إن ياس قال لمعاذ ابن جبل: أفتان أنت يا معاذ؟ يعني يا معاذ أنا رايح تفتنت الغشير وأنت صولت في تزليت الدين وأنت جعلت غشنا نشتني. فالذي ينبغي أن يقتصر على الكلمات الواردة. قال الشيخ العثيمين رحمه الله: الإمام ينبغي عليه إلى قفلاس باتباع يقتصر على الكلمات الواردة باتباع والدينية وفي دعوس الدعوات إقلا إقدعو النبي صلى الله عليه وسلم إكتبتن قسنينس أو يزيد قليلا لا يشق، يعني نادر نشا كان دعوس صغورس ولكن بلا مرافيلي ينشتني ذي نرافي يعني من الله أدعيون وذفشلن. ولا شك في أن الإطالة ولا شقة على الناس وترهقهم ولا سيما الضعفاء منهم. قاد الإطالة يعني ما بالطول كثير أنا نشتني وعارف الغشيم تحملا، خاصة الضعفاء. ومن الناس من يكون وراءه أعمال ولا يحب أن ينصرف قبل الإمام ويشق عليه أن يبقى مع الإمام. ثمسة مهمة لم بعض الغاشي حتى بعد التراويح ساعة نشغل في السن ساعة كالأمور إلى قان تخدمن، وفي نفس الوقت بغى نرى أفجن الإمام هذا الحبسني يعني أدفرنق المسجد والإمام مازال يتزلى، لأن أنشت الناس نتروح الأجر كنت قان العلماء
يعني الصلاة حتى ينصرف الإمام. ويعني كثما المصلي نوعين الناس عن الشغلات كثما بغى القيمة الإمام، ومن جهة أخرى كثما اثنين وزمير نرى لأن الإمام الطويل فنشنف الحرج في السند المشقة. فنصيحتي قال الشيخ العلامة العثيمين رحمه الله، فنصيحتي لإخواني الأئمة أن يكونوا بين إلى الأئمة كان ينصح العلامة العثيمين رحمه الله بلين تلمست في الوسط طويل بزاف ورسن قاسم كذلك بزاف، لكن دينا تزورا في بداية الجواب لا يكون غلوا ولا تقصيرا. كذلك ينبغي أن يترك الدعاء أحيانا، هي مسألة أخرى إن تيد الشيخ رحمه الله إلا كذلك أحيانا أفج الدعاء حتى لماذا؟ حتى لا يظن العامة أن القنوت واجب في الوتر. يعني كوسنا كيلا قديج الدعاء ودعاء بعض التراويح، لأن أشتي بيجعل العامة العوام الغاشية يتزغن فيرس الفهم بأن يعني ربما نقول باللي الدعاء القنوت يعني الوتر بالواجب نبيل دائما يتداوم ودائما يطول ودائما يعني يفرغ الجهد لهذا الأمر. دائما نجعل ربما نقول بأن القنوت واجب والأمر قلنا لكني لأن القنوت بالسنة بالمستحب. ولهذا قال الشيخ العلامة العثيمين رحمه الله كذلك ينبغي أن يترك الدعاء أحيانا حتى لا يظن العامة أن القنوت واجب في الوتر. تمثلت تمزوار في الدرس والسا وأنقل كذلك أو تمثلت اثنين العنوان ينس دائما يعني كاين عنان صلاة التراويح وحفظ المصلين يطرحون المساجد باش ظلون صلاة التراويح. العنوان تمثلت يعني حكم تتبع الأئمة الذين في أصواتهم جمال. تشو إذ الحكم يعني نمزولا تروحون المساجد تبدل المساجد تبعا الأئمة يسعان الصوت العالي بقراءة القرآن يعني بصلاة التراويح. السؤال يقرض ما حكم تتبع الأئمة الذين في أصواتهم جمال. الجواب قال الشيخ العلامة رحمه الله أرى أنه لا بأس في ذلك. تزوري الناد رحمه الله تعالى ولاش ومثازي سنشتهي ما الإنسان يبدل المسجد وقزولاق المسجد من الحينس من الحمينس، وإنما يروح على المسجد اثنين عند راه يحس الخشوع بسبب أن الإمام المسجد يتغنى بالقرآن ويزين القرآن بصوته في الصلاة. ومن بعد يناد رحمه الله لكن الأفضل أن يصلي الإنسان في مسجده لأجل أن يجتمع الناس حول إمامهم وفي مساجدهم. ولكن الأفضل أن المصلي بالزرق المسجد ينس بمعنى المسجد سقر الخميس، أما بالحي نسنا بالحمينس وغير ذلك. لماذا؟ لأجل أن يجتمع الناس حول إمامهم. لكن أمكن جماعا الغاشية في الإمام من الحمنسن وقز داخل المسجد اسني قرب وروخا من سن، ولأجل ألا تخلو المساجد بين الناس، وكذلك حتى أن المساجد تقامينا فرغا ولا جزي سن الغاشية. لو كان كلنا في عداد يروح على المسجد عند يقل الإمام يسعى الصوت الحسن فالمساجد من الحومة هي أدقي من فرغا. ولأجل ألا يكثر الزحام عند المسجد الذي تكون قراءة إمامه جيدة فيحدث من هذا ارتباك. وكذلك مازال غاش تجمع عندك المساجد اللي عندك لا الصوت من العين الإمام بالتراويح بيجي عليه شتيني المسجد هذيك وزيس الغاشية بالزحام وذكر زيس الحركة بين راه جعلا الأمور لا تنضبط وربما الأمر لا يكون كما ينبغي. قال الشيخ رحمه الله وربما يحدث أمر مكروه حتى ربما أبطل الشراء نديرية. ربما يأتي إنسان يتلقف امرأة خرجت من هذا المسجد الذي فيه الناس بكثرة لعل أنه ديس حدا كان وذا في مرضى القلوب أبي تبع كانت مطوف الدفرنق المسجد في نهاية التراويح ولا عشرة ظلام لعله تتبع ويتلقفها والغشوت ثاني البالنسن وكذلك تمطوف ترى الباليس. لماذا؟ بسبب كثرة الناس وكثرة المصلين في هذا المسجد. المسجد يقلان الإمام يحسن صوته في الصلاة.
ومع كثرة الناس والزحام ربما يخطفها وهي لا تشعر إلا بعد مسافة. ولكن أكيد الناس يزقلي ربما كثرة الزحام ديال الغاشي يعني يمكن المسجد الني في خارج ذلك المسجد ربما تخطفك كان ونكاك الأشرار تمتصيني وهي لا تشعر تسردرا يعني يعني لا تشعر بذلك السيارة باللي ثانوية يعني تيد باللي تبعي تيد باللي يوكريت يبغى تسافر إلا بعدما تعدي المسافة وعند ذي مثلا أمكنني يخلى. ولهذا نحن نرى قد الشيخ العلامة رحمه الله تعالى الشيخ العثيمين ولهذا نحن نرى أن الإنسان يبقى في مسجده لما في ذلك من عمارة المسجد وإقامة الجماعة فيه واجتماع الجماعة على إمامهم والسلامة من الزحام والمشقة. يقال لهذا الأفضل يرى الشيخ رحمه الله أن الأفضل العبادة القمن المصلين القمن الظل التراويح بالمسجد يقرب معه خمسا ويقيمون الجماعة زيس المسجد النير والجماعة نمزو الله الجماعة من المسجد النحو أنسان سن قرب له خمسا هذا جماعة نحب الإمام السن أنشتي أديوي السلامة من الزحام والمشقة. وذي أنا نحبس أي سمتين أتي السمتين نسأل الله تعالى أن يوفقنا لصيام رمضان وقيامه إيمانا واحتسابا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. واتعاد كان غيث سنة السمتين كالتوصل تدوم بحول الله تعالى أريمير أكم جينا ربي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.